name is Aisha Simra. I am studying third class. My school name is St. Joseph Convent High School. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سجرت فإذا الجنة أزلفت علمت نفسا ما أحضرت فلا أقسم بالكنس والجوار الكنس والليل إذا أسأس والصبح إذا تنفس إنه لو كان العرش الكريم